لسه فاضل جوانب الشنطة لسه ما عملتهاش، فبحط الحلقة المعدن وبعد 5 مربعات وبسحب الخيط وبثبت طرف الخيط بإيدي من الناحية التانية، وبعدي الإبرة فوق الحلقة المعدن من هنا في المربع اللي بعدها على طول واسحب الخيط. كده عملت أول ربطة من الغرز حوالين الحلقة المعدنية. هكرر نفس الغرزة بنفس الطريقة لغاية لما أربط الحلقة المعدن كويس وطرف الخيط من الناحية التانية يدخل ما بين الغرز. هسيب الصف اللي دخلت فيه غرز الربط واسحب الخيط من المربع الموجود في نهاية الصف، وده هيكون عددهم 7 مربعات. احاول اخلي الخيط عريض شوية لان في مسافة بسيطة بين الغرزة دي وبين غرز ربط الحلقة المعدن. خلي الخيط يكون عريض بحيث ان هو يداري على البلاستيك. بعد كده هسحب الخيط على 4 مربعات، بعد 4 مربعات من اول هنا 1 2 3 4 اسحب الخيط. هبدأ اكرر الغرز بنفس الطريقة، مرة على 7 مربعات ومرة على 4 مربعات. الخيط لما انتهى بقص الطرف البهتين من الخيط بسبب الإبرة، فبقصه. بعد كده بجيب خيط جديد وبجيب إبرة وخيط ملابس وبخيط الخيطين مع بعض. برجع أكمل الغرز بنفس الطريقة وببرم الخيط، وأثر الخياطة بيكون موجود من ظهر البلاستيك. بكمل الغرز بنفس الترتيب، مرة على 7 ومرة على 4، بس آخر غرزة هغير اتجاهها. آخر غرزة هتكون موجودة في الصف هخليها من الناحية التانية، والسبب ان انا عايزة احافظ على الفراغات اللي هي بتكون موجودة بين الغرز اللي احنا اتكلمنا عنها قبل كده. فعلشان اكمل بنفس الشكل اللي بدأت بيه ويكون في فراغات ما بين كل غرزة والتانية، فانا بس هغير اتجاه الخيط وارجع اكمل الغرز في الفراغات المتبقية عندي الموجودة في الشبكة.
هكمل الغرز فوق الحلقة المعدنية زي ما عملتها قبل كده، مرة على 7 مربعات ومرة على 4 مربعات. ممكن أبدأ في نفس المربعات اللي ربطت فيها الحلقة المعدن، ممكن أسيبها وأدخل في المربع اللي بعدها. فهكمل مرة على 7 ومرة على 4، وزي ما قلت قبل كده بحافظ على وجود الفراغات ما بين الغرز زي ما عملت في باقي الشنطة. هعمل غرز على أطراف البلاستيك، بدخل إبرة في أول مربع موجود عندي في الزاوية، بعد كده بسحب الخيط وبلفه حوالين البلاستيك وأدخل إبرة في المربع اللي بعديه، وهكذا بعمل بس غرز على أطراف البلاستيك في الجزء ده بس، في الجزء اللي موجود فوق الحلقة المعدن. بعد ما انتهيت بقص الخيط وبجيب إبرة وخيط ملابس وبخيط وأثبت طرف الخيط. وده هيكون شكل الجنب التاني للشنطة، الاتنين زي بعض بالظبط بنفس الغرز. وبعمل غرز على أطراف البلاستيك للجزء الأمامي للشنطة من هنا، وبعمل غرز زيهم بالظبط كمان في الجزء الخاص بالقفل اللي هركبه في الشنطة. ممكن أكمل الغرز دلوقتي، ممكن أأجلها بعدين. بالنسبة لتقفيل الخيوط وتثبيت الخيوط، كل خيط بشده بحيث ان انا احافظ على الفراغ ما بين الغرز. زي ما احنا شايفين هنا في فراغات، فانا بشد الخيط في الاتجاهات دي بحيث ان انا اثبتها، وفي نفس الوقت بحافظ على وجود الفراغات ما بين الغرز. بجهز قماش البطانة وبحط عليه الشبك، وابدأ اقص بعيد عن الشبك من 2 ل3 سنتيمتر من كل اتجاه، وبحضر قماش البطانة لكل قطعة من قطع الشنطة. بتني أطراف القماش من كل زاوية بالطريقة دي، وبجيب مشبك أو دبوس وأبدأ أثبت أطراف القماش على الشبك، وبكرر نفس الخطوات ديت في كل قطعة من قطع البطانة. بشد القماش كويس وأثبته بالطريقة دي.
ده هيكون شكل قماش البطانة بعد ما تثبت. بعد كده هجيب إبرة وخيط ملابس يكون نفس لون قماش البطانة، وأبدأ أخيط قماش البطانة مع الخيط الميتاليك أو خيط الجلد الصناعي، وبحافظ على إن الخيط يكون مش باين قدر الإمكان. انتهت الخياطة، وده هيكون شكل قماش البطانة بعد ما اتخيط. هبدأ دلوقتي أرتب بقطع البلاستيك علشان أربطها. قاعدة الشنطة بتكون في النص، وبحط حواليها باقي القطع. أمسك أول جنب من جوانب الشنطة، بدخل إبرة في أول مربع موجود في الزاوية وبسحب الخيط، وبثبت طرف الخيط بإيدي. بعد كده بدخله في المربع المقابل ليه في قاعدة الشنطة من هنا، وبسحب الخيط. هبدأ أكرر الربط بعد كده بنفس الترتيب، بس بخلي بالي إن طرف الخيط أنا مثبتة بإيدي من الناحية التانية، وبدخله ما بين الغرز.
بعد ما انتهيت من ربط القطعتين مع بعض بدخل إبرة في أول مربع موجود عندي في الزاوية، ودي القطعة الأمامية للشنطة، وبرجع بدخل إبرة مرة تانية في أول مربع موجود في الزاوية عند قاعدة الشنطة. هنا بخلي بالي بسحب الخيط بحرص علشان ما اقطعش الشبك. بعد كده بشد الخيط وبدخل إبرة في المربع اللي بعديه واكمل الربط زي ما عملت قبل كده. هكمل ربط باقي القطع بنفس الطريقة، وده هيكون شكلها. الأساس في الربط هو قاعدة الشنطة. أربط قاعدة الشنطة مع باقي الأجزاء كلها بالطريقة ديت. الخطوة اللي بعدها هي إن أنا هربط الجوانب مع بعض. بطول الخيط لو أنا هكمل الغرز على أطراف البلاستيك في الجزء الخاص بتركيب القفل. لو الجزء التاني اللي هو الجزء الداخلي فبيكون الخيط قصير. بدخل الإبرة في أول مربع موجود عندي في الزاوية، والمربع ده دخلت فيه الخيط قبل كده. المربع ده بسحب الخيط بلطف وبخلي بالي ان الشبك ما يتقطعش. بعد كده بدخله في المربع المقابل ليه في الزاوية. المربع ده شايفين برضو المربع ده دخل فيه الخيط قبل كده، فبسحب الخيط بلطف وبحذر علشان ما اقطعش الشبك، وبكمل الربط بعد كده بنفس الطريقة في باقي المربعات. هكمل الربط زي ما عملت في قاعدة الشنطة، ووصلت هنا لآخر مربع في الجنب. هدخل الخيط مرة تانية في آخر مربع موجود عندي في الزاوية وأسحبه على الجنب التاني. لأن هنا في جزء من الشبك بيبان في آخر مربع موجود. شايفين في المربع ده بدخل خيط مرة تانية، يعني في نفس المربعات بعمل غرزتين. بعد كده بدخل إبرة في المربع الموجود في طرف البلاستيك من هنا بالطريقة دي علشان أغطي البلاستيك كويس بالخيط، وبعمل غرز على أطراف البلاستيك وأكمل الغرز دي لغاية لما أوصل لنهاية الصف. وصلت المربع الموجود في الزاوية، فبدخل فيه الخيط مرة تانية علشان ما يبانش البلاستيك. بعد كده برجع أكمل الغرز على أطراف البلاستيك لغاية لما أوصل لنص الشبك بالظبط.
وصلت للنص هقص الخيط وادخل طرف الخيط تحت البطانة من هنا. بعدها بجيب ابرة وخيط ملابس وبخيط الخيط ده تحت البطانة، والجزء ده تحديدا هيكون داخل تحت القفل المعدن. لقيت ان القفل هنا ضيق مش بيدخل كويس، فبوسعه بالبنزة وبحدد مكان في نص الشبك بالظبط وبدخل فيه القفل واثبته كويس. لازم احدد نص الشبك. بضغط عليه ازاي؟ مش هستعمل البنزة مباشرة، لا، هجيب قماشة او خيط واغطي القفل واقفل عليه بالشكل ده من الناحيتين واثبته كويس، وحافظ على القفل ان ما يحصلش فيه اي خربشة. بركب الجزء التاني من القفل وبحدد مكانه. بعد كده بثبته في الشنطة، والأطراف المعدن هدخلها ما بين الغرز وهثبتها تحت البطانة وأطبقها تحت البطانة. هجيب السلسلة المعدن وهدخلها ما بين الحلقتين، بعد كده هقفلهم مع بعض حسب المتاح عندي. سلسلة معدن أو حزام ممكن أركبهم بأكتر من طريقة. دي حاجة ترجع لذوقك وترجع لاختيارك والمتاح عندك. بكده تكون انتهت الشنطة، ودي هتكون المقاسات العرض والارتفاع وعمق الشنطة موضح على الشاشة. وده هيكون شكلها من كل ناحية. الغرز جميلة جدا، الشنطة سهلة، الغرز مفيهاش أي حاجة صعبة. بالنسبة للخيط اللي هيتبقى معايا حوالي 8 بكرة خيط أو أقل من كده. ممكن أعمل بيه حزام للشنطة لو أنا عايزة. أطراف الخيوط بخلي بالي إن بعد ما بستعمل الإبرة بلاقي إن اللون بهت معايا، فلو أنا بشتغل في الغرز وهوصل خيط قديم مع جديد بقص الطرف البهتان ده وبجيب خيط جديد وبخيطهم مع بعض. نلاحظ بس هنا الفرق بين الخيط الجديد والخيط اللي استعملته بعد الغرز والإبرة عملت فيه ايه وخلت اللون بهتان. علشان اخلي القفلة بتاعت الشنطة كويسة بطبق القلاب بالطريقة دي علشان يقفل بشكل مظبوط. دايما بيكون عندنا مشكلة ان احنا بعد ما بنقفل الشنطة بنلاقي اطراف البلاستيك طالعة برا، فلما بطبق القلاب بالطريقة دي بلطف بالشكل ده هنلاقي الشنطة قفلت معايا بشكل جميل، وده هيكون شكلها في النهاية. اتمنى يكون الفيديو عجبكم ويكون الفيديو مفيد لكل مبتدئ، وما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد، وتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة ان شاء الله.